السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه رايكم في الشنطه التحفه دي؟ شنطه كروشيه بفريم معدن معموله بخيط المكرميه الفرنساوي والفريم المعدن وكل الاكسسوارز اللي انتوا شايفينها دي. انا عملت نفس الموديل بالنص بس خرز. يا ريت هستنى رايكم في الكومنتات، انهي احلى وانهي واحده عجبتكم اكتر، وانهي واحده فيهم عمليه اكتر. بصراحة كله أجمع على دي، كان شكلها تحفة جدا، والخرز كمان شكلها جميل، بس أنا كنت حابة دي جدا جدا، ومناسبة جدا في المناسبات وعملية، وبتشيل حاجات كتيرة قوي زي ما انتوا شايفين. بإذن الله هنتعرف على كل حاجة ازاي نعملها، وبإذن الله الفترة الجاية هعمل فيديوهات تانية بفريمات تانية وبأحجام أقل، زي ما انتوا شايفين في أكتر من حجم الفريمات دي، وفي احجام تانية كمان اكبر واصغر. انا جايباها من محل في العتبة اسمه الشركة المصرية، الشركة المتحدة المصرية تقريبا. هنزل لكم الكارت بتاعهم بعناوينهم بتفاصيلهم كلها. كل الاكسسوارز دي بالايد المعدن والميداليات، الاكسسوار كلها هتلاقوها في اسمه الشركة المصرية. ده موجود اهو في شارع الازهر، عنده فرعين، وبجد اسعاره جميلة جدا جدا جدا. طبعا انا استخدمت خيط مكرمية فرنساوي، مش بيجي في البقرة عاملة كده طبعا واحنا عارفين، والابرة مقاس 2 2 وربع. طبعا اول حاجة هنعملها هنحرق الخيط بتاعنا عشان ما ينفعش نقصه، لان احنا لو قصينا هينسل معانا ويبقى شكله مش حلو خالص في الشغل. يلا هنبتدي بسم الله. يا ريت ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. هنبتدي بسم الله. طبعا كل واحدة حرة تمسك الابرة زي ما هي عايزة، انا بصراحة برتاح جدا في مسكة الابرة كده. هبدأ اعمل اول حاجة السلسلة بتاعتنا. ناس كتير هتبعت لي وتقول لي عملتي كام غرزة سلسلة. انا مش حابة اقول عدد معين لسبب، لان كل فريم هيبقى ليه مقاس مختلف، فمش حابة اقول عدد السلاسل بالظبط عشان احنا بنقيس على الفريم. طبعا انا قست زي ما انتم شايفين، وهبدأ اعمل غرزة نص عمود، يعني باخد لفة وباخدها مرة واحدة مش على مرتين، يعني نص عمود مش عمود كامل. هبدأ اعمل وامشي على كل غرزة سلسلة عاملينها غرزة نص عمود زي ما انتم شايفين. ليه عملت غرزة نص عمود؟ عشان تعمل فوليوم معايا شوية، وتكون الشنطة ماسكة نفسها ما تكونش مايعة يعني. وطبعا الخيط رفيع جدا اللي هو المكرمية الفرنساوي. حابة طبعا انتوا تعملوها بخيط مكرمية مصري، هيبقى ماشي معاكم. عايزين تعملوها بالسلسلة برضك مفيش مشكلة. انا دلوقتي كملت لحد اخر السطر، هبدأ اعمل سلسلتين عشان نبتدي السطر اللي بعده ونلف الشغل بتاعنا، ونبدأ ناخد لفة وندخل في الغرزة اللي تحت، ونسحبهم كلهم مرة واحدة عشان نعمل تاني نفس الغرزة اللي هي نص عمود. هنبدأ نكمل بدون زيادة ولا نقصان لكل غرزة احنا عاملينها، يعني مش هنزود ولا ننقص، هنعمل فوق كل غرزة من تحت غرزة فوق نص عمود لحد ما نخلص السطر بتاعنا زي ما انتوا شايفين كده في الفيديو. طبعا لازم نشد الخيط كويس جدا، ما نخليش الشغل بتاعنا مرتخي. هنكمل بنفس الطريقة لحد ما نخلص السطر بتاعنا زي ما انتوا شايفين الشغل طالع زي الفل مظبوط. هنعمل بنفس الطريقة غرزتين سلسلة، وهنلف الشغل بتاعنا ونعمل ناخد لفة ونشتغل فوق كل غرزة نص عمود زي ما احنا، ولا هنزود ولا هننقص. هنكمل بقية السطر بتاعنا وهنخلص الشغل زي ما هتشوفوا دلوقتي. اهم حاجة نكون ظابطين الغرزة، يعني مش شايفين او مش سايبين الخيط بتاعنا مرتخي. زي ما انتم شايفين انا بشد الخيط وانا شغالة علشان الشغل ما يبقاش مرهرط معانا او مرتخي، فما يبقاش ما يبقاش ماسك نفسه. انا دلوقتي عملت عدد سطور كويسة، هنبدأ نقيس كل ما نشتغل على الفريم بتاعنا زي ما هتشوفوا كده اهو.
فاحنا عايزين نكمل الجزء ده لحد ما نوصل له باذن الله. هنكمل بنفس الطريقه لحد دلوقتي انا وصلت له اهو. الخطوه اللي بعد كده ان احنا هنمشي على الحدود او الحروف من بره، داير ما يدور لحد ما نوصل للنقطه، برضو نفس النقطه. فهنعمل بنفس الطريقه غرزه النص عمود على الفريم بتاعنا كله بتاع الشغل اللي احنا مخلصينه. طبعا اي كورنر هنكون بنعمل فيه اكتر من غرزة، يعني هنمشي داير ما يدور، بس عند الكورنر لازم نعمل اكتر من، يعني حوالي مثلا 3 غرز او 4 غرز، بحيث ان الشغل يلف معانا واحنا شغالين. طبعا احنا هنكمل بنفس الطريقة، بس اهم حاجة عند كل كورنر هنزود عدد الغرز، ما يبقاش كل غرزة فوقيها غرزة، لا لازم نعمل 3 أو 4 غرز نص عمود علشان يعمل معانا اللفة اللي انتوا شايفينها في الفيديو دي. تمام، احنا هنكمل دلوقتي بنفس الطريقة. انا كده خلصت القاعدة بتاعة الشنطة، لو قسناها هتلاقوها على قد ما لحد ما قد الفريم بتاعنا زي ما انتوا شايفين. زي ما قلت مش هينفع اقول ابعاد القاعده علشان كل فريم ليه مقاسات، وانا حابه بس اوجه لكم او اقول لكم الطريقه اللي هنمشي عليها. دلوقتي هنعمل غرزه الخلفيه علشان نبدأ نطلع من القاعدة ونعمل الجسم بتاع الشنطة. زي ما انتم شايفين انا بدخل الابرة وابدأ اخد لفة واقوم مخرجة الابرة باللفة على طول. انا مش عارفة اشرحها كويس اهو، دخلت الابرة وخدت لفة وسحبتها على طول. انا بعمل دلوقتي الغرزة نص عمود بس خلفية. زي ما انتم شايفين بدأ يبقى فيه رأسي او ارتفاع للشنطة، اللي هو ان شاء الله هيبقى بعد كده الجسم بتاع الشنطة بتاعتنا. هنكمل بنفس الطريقة كل الشنطة داير ما يدور. انا حاولت اوريكم اكتر من مرة الغرزة بتعمل ازاي اهو، شايفين بدأ يبقى ليها ارتفاع، مش شغالين افقي شغالين رأسي. انا دلوقتي خلصت كل الشنطة، القاعدة بتاعتي خلصتها كلها، وبدأت اعمل في الارتفاع او البادي بتاع الشنطة الجسم يعني. دلوقتي هبدأ اشتغل بنفس الغرزة اللي هي نص عمود اهو انا عملتها لكم. هنبدأ نكمل بنفس الطريقة، هناخد لفتين ونبدأ ناخد لفة ونبدأ نسحبهم مرة واحدة، يعني نص عمود مش عمود. بداية كل سطر بيبقى سلسلتين وبنقفل الشغل بتاعنا وبنكمل السطر اللي بعده. حد هيسألني هنفضل نعمل لحد ارتفاع قد ايه؟ هقول لكم احنا بنقيس على الفريم بتاعنا، يعني هوريكم دلوقتي بنحط الفريم وبنقيس عليه الارتفاع بتاع الشنطة، او انتوا حابين تعملوا الارتفاع اللي يعجبكم او الشنطة اللي تكون مناسبة ليكم، شايفين الارتفاع بتاعها هيكون مناسب بالشكل ده. انا دلوقتي خلصت اهو اكتر من سطر، هنفضل مكملين لحد ما نوصل زي ما قلت لكم ارتفاع بنقيس عليه الفريم. انا عملت دلوقتي سطور على ارتفاع مناسب ليا اهو، هبدأ اقيسه على الفريم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. الضلع الصغنن هقيس عليه، الضلع اللي هو فيه الفتحه دي هو ده اللي هقيس عليه. هبدا اثبتها بقى زي ما انتم شايفين، هدخل الشغل بتاعي لجوه الفريم، والفريم طبعا فيه فتحات وفتحات رفيعه جدا، فهنبدا نخيطه او ندككه في الشنطه بالشكل ده. طبعا كل كورنر هتثبتوه بالمارك بتاعه الكروشيه وهنخيطه. انا استخدمت بصراحه ابره خياطه عاديه وبس خليتها الفتله فيها دبل، يعني ما خليتهاش خفيفه، ومشيت في الفتحات اكتر من مره لحد ما اتثبتت. وطبعا ركبت فيها اهو، انا بحاول اوضحها لكم من جوه، ركبت فيها
الإيد بتاعتنا المعدن والميدالية، وزي ما أنتم شايفين النتيجة طالعة تحفة جدًا، ودي الشنطة الخرز اللي معمولة بنفس الفريم ونفس الديزاين، بس معمولة خرز زي ما أنتم شايفين. الفيديو بتاعها موجود على القناة، هاسيبه لكم في علامة الأي فوق. يا ريت بقى تقولوا لي أنهي أحسن أو أنهي أحلى بالنسبة لكم، الكروشيه والّا الخرز؟ هاستنى تعليقاتكم. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، ولو في اي حاجة سيبوها لي في الكومنتات. باي باي.